اللهم ثقل بها موازيننا يا رب العالمين، يا رب الأرباب، يا ملك الملوك، يا ملك الملوك، يا سابغ النعم ويا دافع النقم ويا فارج الغم ويا كاشف الظلم، يا أعدل من حكم، يا حسيب من ظلم، يا ولي من ظلم، يا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية، يا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية، يا من ليس له مع اسمه كنية، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا، اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم يا الله، يا من لا تراه العيون، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم يا الله، إنا نتوجه إليك في هذه الساعة المباركة رافعين أكفنا، رافعين أكف الضراعة إليك، وأنت الحليم المنان، أنت الرحيم الرحمن. اللهم يا الله، لنا ذنوبا أنت أعلم بها منا فاغفرها لنا. اللهم إن لنا ذنوبا أنت أعلم بها منا فاغفرها لنا، ولنا حوائج أنت أعلم بها منا فاقضها عنا، ولنا إخوانا يسألوننا الدعاء. اللهم آتهم سؤلهم، اللهم آتهم سؤلهم، اللهم آتهم سؤلهم. سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان من خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم إن هذه القلوب وهذه الوجوه اجتمعت على طاعتك والتقت على محبتك وعلى ختم كتابك. اللهم أدم ودها، اللهم أدم ودها، اللهم أدم ودها. اللهم اجعلنا مجتمعين على طاعتك، اللهم اجعلنا مجتمعين على طاعتك يا رب العالمين. وفقنا لما خلقتنا له، اللهم وفقنا لما خلقتنا له، ولا تشغلنا بما تكفلت لنا به يا رب العالمين. استجب اللهم دعاءنا، بلغنا مما يرضيك آمالنا، اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقى الله إن شاء الله من الآمنين، لا مغيرين ولا مبدلين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين.